شفنا أن الاختيار ديالك تلقى العديد من الانتقادات، إذا شنو هو الجواب ديالك للجمهور الرياضي اللي انتقدك كثيرا؟ اولا الناس المواطنين عندهم حق ينتقدوا، من حقهم، كل شخص عنده راي تاعو. انا شخص ثاني عندي الراي تاعي، انا تبعت المنطق تاعي والقانون اللي يسير هذا الاختيار احسن لاعب في العالم. ممكن بعض الناس ما تعرفش بلي كاين قانون اختيار في المنافسة هذه، دارته هذيك الجريدة عندها 61 سنة من دارت القانون هذا. إذا هذا القانون بالك ما يعرفوش الناس، انت قلنا وشنو هذا القانون باش يفهم الجمهور الجزائري اللي دار الانتقادات. قانون يقول لك بلي نمدوا لك قائمة تاع 23 لاعب، تختار انت ثلاث لاعبين، ثلاث احسن لاعبين في العالم على حساب الاختيار تاعك. يقول باللي هذا الاختيار لازم يكون يختار على النقطة التاسعة تاع القانون هذا. المادة هذيك تقول لك لازم لاعب تخير انت من لاعب من اللي دا اكبر جائزة في السنة و le rendement تاعو، la classe تاعو، plus le fair-play تاعو، mais le premier paramètre c'est ال palmarès تاعو، واش ربح في السنة. انا نظن باللي رونالدو اخترته هو الاول، ربح اكبر جائزات تاع السنة العام اللي فات. bon، الناس قالوا علاه ما خيرش محرز. انا محرز ليا ربح جائزة واحده، ربح ال championnat d'Angleterre. الناس كان عندهم هذاك رد الفعل لانه شافوا البلدان الافريقية الاخرى صوتت على محرز، وقال لي كيفاش جزائري، صحفي جزائري ما يصوتش على محرز. إيه، وانا نتبع الصحفيين تاع البلدان هذو اللي خيروا محرز. كاين اللي مثال، كان واحد الصحفي خير محرز قبل من رونالدو قبل ميسي. قالوا الناس هذا ما عندوش تلفزيون، قال ما تبعش la Ligue des champions، ما تبعش les grands matchs تاع اللي يجراو في العام. لا، شوفي، هذا اختيار مفتوح للنقد، ولكن النقد يكون في الحدود تاعو. يعني الانسان يقول باللي هذا ماهوش اختيار مليح، من حقه، نحترم الراي تاعو. يقول باللي هذا الصحفي هذا ما يعرفش، من حقه. ما يدينيش برك شخصيا، انا ما اديش شخصيا ni لاعب محرز ni هاد الناس اللي طلعوا على ال classement هذا. ما كان هما الناس اللي ما عجبهمش هذا le choix تاعي، نحترم الراي تاعهم، نحترمهم. ربما هما داروا في بالهم راك تصوت باسم الصح، وانت صوت باسم الصحافة الجزائرية. لا. وليس باسمك شخصيا، لا؟ لا، شوفي، انا نمثل الصحافة الجزائريه، ولكن ماشي الصحافة الجزائرية وماشي كاش مسؤول جزائري في اي منصب كان اللي دارني في هذاك le jury تاع France Football. موضوعيه، قضية موضوعيه. انا خير ليا عندي قناعه، وكان اليوم يعاودوا يمدوا لنا الاختيار على اللاعبين هذو نفس 23 لاعب، ندير هذا الاختيار تاعي نعاود ندير. donc sans regret؟ bien sûr، علاش regret؟ لا، خيرت رونالدو، c'est pas اليوم c'est pas le meilleur joueur du monde.